تريد انشراح الصدر، تريد غفران الذنوب، تريد نور الوجه ونور القبر، الله بإطعام المساكين والمحتاجين. والله العظيم، والله ربما تساعد أرملة ولا تطعم فقراء ومساكين، يقوم ذلك الرجل وتقوم تلك المرأة ثم تدعو الله في الثلث الأخير من الليل، تدعو لك بدعوات يرزقك الله فيها سعادة الدنيا والآخرة. من أعظم الأعمال عندما تطعم الفقراء والمساكين. والله في أيتام وفي محتاجين وفي أسر تتمنى من يوقف معاها، تتمنى من يساعدها ويعطيها. فإذا أردت سعة الرزق ورضا الرب، الله بإطعام الفقراء والمساكين والمحتاجين.